السلام عليكم المتتبعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تشوفوا معايا في هذه الحلقة هادو طريفات تاع الثوب كانوا شيطين ليا من ديك الكسوة اللي خيط. الناس اللي شافوا داك الفيديو، الكسوة اللي خيطت البليات، بقاو ليا من هاد الطريفات. كما كتشوفوا ها هو تنيتو على جوج، تنيتو على ربعة، ها هو دابا على ربعة. غادي نخيط منه كسوه صغيرة، نفصل منه كسيوه صغيرة ديال بنت صغيرة. شوفوا دابا انا تنيتو، هو متني على ربعة، ها جوج، ها جوج اخرين، ها جوج تنيات. هاد الجهة جات مقاده هنا. هذا الثوب حتى حيدتوها من الكسوة اللي فصلت. دابا غادي نقادو باش نخيط منه كسوه صغيرة. هاني تنيتو هنايا، هاد الجهة عريضة، الجهة عريضة درتها لتحت. ها هو متني على ربعة كما كتشوفوا. صافي قاديتو. دابا غنفصلو على قد بنيه صغيرة. غادي نفصل بلا سنتيم. هاد الفكرة ما غنصحش بها الناس المبتدئين، المحترفين راه عارفين اش كيديروا. بسم الله على بركة الله. انا عندي هنايا ها هو العرض ديال الكسوة. دابا انا غنجي هنا وغادي نقطع جهة البلاصة فين غيركب لكم. صافي هنا من غيكون عندنا لكم. غادي نهبط هنايا، تشوفوا معايا راه بلا سنتيم بلا traçage، غير كسوه صغيرة. ولكن الناس المبتدئين ضروري يديروا السنتيم تراسيو. الثوب راه غير كان بقى ليا من واحد الكسوة. تشوفوا معايا دابا ها هو تفصلت تبارك الله. كتشوف الكسوة هي évasée ديال بنيه صغيرة. دابا غادي نحيدو لها، نديرو لها الكمام ديالها. ملي توليو محترفين يمكن لكم ديروا هاد الخدمة. دابا هادو الكميمات كما كتشوفوا معايا، هذا راه الثوب ديال الحاف كما قلت لكم في الفيديو اللي خيطت درت بيه، كنت درت كسوه كبيرة وشاط ليا هاد الثوب. دابا هذه الجهة العريضة كما كتبان لكم، هذه الجهة، هاد الجهة ما عريضاش بحال هادي، كتبان هادي عرض من هادي. غنجي انا لهاد الجهة العريضة هي اللي غادي نشد منها القياس ديالكم. هادو راه جوج كمام كما كتشوفوا، راه الثوب على ربعه. ها هما الكميمات. شفتوا راه جوج كميمات. دابا غادي ناخدو من العنق. بسم الله. دابا نطيحو الكتاف. شوفوا معايا راه بلا traçage كنفصل. دابا بقات لنا غير الجهة القداميه حتى غادي ندي عاد الماكينة، غنبدا نخيط عاد ندير. غادي نحل جهة الصدر. دابا هاد الجهة هادي لتحت غادي ندير لها هاد الطريقة. باش ما تجيش دوك الجلال طايحين. غنشوف لا غيجيو مع واحد الفريفرات بليات من التحت غادي نديرهم ليها، ما جاوش معاها غنخليها غير هكا صافي. دابا كتشوفوا الكسوة تفصلات، الكميمات غادي نسرحها ونرجع معاكم. ها هي تبارك الله بعد ما سرحناها درنا الكميمات حطيناهم لها بحال هكا غادي تخيط بهاد الطريقة غادي نلاقيوها.